Génération Digitale. Merci d'être à l'écoute de Génération Digitale sur le 101.7 FM ou sur le www.shamsfm.net ou Z على الباج officielle Shams FM via le live streaming. يغلط بحثي notre ami رياض العبدلي اليوم باش يحكي لنا على une matière غالية برشا وفي جرتها تنجم تقوم الحروب وهي اليورانيوم. هذه سيونس بور توس. سيونس بور توس. مرحبا رياض. صباح الخير. صباح الخير. اليوم اخترت لنا سوجي حارق شويه برشا مش شويه. Donc اليوم on va parler باش نحكيو على l'uranium. Les symboles نتاعو normalement c'est le U, numéro atomique 92 de la famille des actinides normalement. صحيح. باهي دونك allez-y حقري درسي. اليورانيوم وما ادراك ما اليورانيوم. اي باهي الفكره علاش فما كلمه تخصيب اليورانيوم نسمعها تقريبا في كل نشره اخباريه. ما نفهموهاش برشا ناس ما يفهموهاش ونأكد لك نسبة كبيرة برشا ما يفهموش كلمة تخصيب enrichissement d'uranium. دونك قلنا علاش ما نحكيوش على اليورانيوم كعنصر كيميائي فهمتني ومنه باش نخلطوا له الكلمة هذه وعلاش الدول العظمى تجري على هالعنصر هذا اليورانيوم وما تخليش الدول الصغرى تاخذ. دونك هذا باش نشوفوه. دونك شو نشوفوا وين موجود ساعة اليورانيوم. باهي وين موجود اليورانيوم ساعة قبل ما نحكيه ساعة وين موجود هو فيه اش معناتها كلمة 92. اش معناها 92 هو فيه النواة نتاعو نوايو فيها 92 بروتون. 92 بروتون. نعرفوا احنا التابلو بيريوديك يبدا من الهيدروجين حتى لليورانيوم 92 عنصر طبيعي. ويخلط لل 118 الباقي العناصر هما عناصر اصطناعية. دونك ارتيفيسيال. دونك اليورانيوم هو عنصر سي ان نوايو لوغ. دونك فيه 92 بروتون ولكن فيه عدد النيوترونات يختلف من يورانيوم ليورانيوم اخر. دونك النيوترونات يتراوحوا ما بين 126 الى 150 نيوترون. معناتها كي نشوفوا اليورانيوم قداش عندنا من نوع. احنا في الكيمياء نسميوهم لي ديزوتوب النظائر. 25 نظير لليورانيوم. معناتها اليورانيوم فما 25 نوع من اليورانيوم. فاش يختلفوا هذو يختلفوا في عدد النيوترونات اللي موجودين في النواة. باهي في الطبيعة قداش عندي من نوع من اليورانيوم نلقاه في الطبيعة؟ ثلاثة اللي هما اليورانيوم 238 واليورانيوم 235 واليورانيوم 234. هالاعداد هذو باش يفهموا الساده المستمعين ال 238 و 235 و 234 هو عدد البروتونات والنيوترونات. متفاهمين؟ دونك احنا في الطبيعه قداش عندنا ثلاثه انواع من اليورانيوم. فين نلقاوهم هذوما؟ اليورانيوم موجود في القشرة الأرضي موجود بمعدل قداش 3 جرامات في الطن من التراب. في كل طرناطة من التراب. مثال ناخذ خذيت أمثلة سهلة. هذا معدل معناه. فما بلايص أكثر تلقى فيهم. فما بلايص أكثر فما بلايص أقل. مثال كان ناخذ أنا جنينة 20 متر مربعة معناتها الضلع متاعها 20 متر. كان نحفر 10 متر عمق 10 متر في الجنينة باش نلقى 24 كيلو يورانيوم. 24 كيلو. لكن كي نقولوا 24 كيلو يورانيوم مخلط. طب بعد نشوفوا شنو هي النسب. متفاهمين؟ في الماء موجود اليورانيوم في الماء. في المتر مكعب في الماء بحر فما معدل 3 مليغرام. 3 مليغرام في المتر. معناتها كان نحسب المحيطات بتاعنا الكل عندنا ما يعادل 4.5 مليار طرناطة من يورانيوم في المحيطات والبحار الكل. هل أنه في جسم الإنسان موجود يورانيوم؟ سيسور موجود أما نسبة ضئيلة جدا تتراوح ما بين 90 و 150 ميكرو جرام. معناتها جرام على مليون. الحمض النووي لا حاجة أخرى. داكوردو. وهذا منين جاينا في جسم الإنسان؟ جاي من الماء ومن الماكلة. دونك احنا ناخذوا معدل 1 إلى 2 ميكرو جرام من اليورانيوم
بار جور. باهي. متفاهمين؟ دونك معناتها نفهموا اللي اليورانيوم موجود في البلايص الكل لكن بنسب متفاوتة. باهي. زعما شنو هي النسب اللي موجودة في الطبيعة من اليورانيوم؟ اليو 238 موجود 99.28%. معناتها الدومينون. معناتها انا اي بارتي اي كميه من اليورانيوم اللي باش ناخذها باش نلقاها كلها يو 238. داكور. 0.7% متكون من يو 235. و 0.001% من 234 من اليو 234. وهذول 235 ولا 34 اللي استعملوا فيه في التخزين؟ وهو اقوى واحد اللي حشنا به هو اليو 235. يقول القائل علاش؟ زمنا نفهمه. ساعة اول حاجه سي اليورانيوم هذايا العنصر هذا هو عنصر مشع نووي. اش معناتها مشع؟ معناتها راهو كي تعمل له بومباردمون بار دي نوترون شي تصير لليورانيوم النواة بيسكو سي ان نوايو لوغ دونك ينجم يتحول الى نواة اخرى والا ينكسر ولا ينشطر يعطيني زوز نواة اخرين. داكوردو. بعد الانشطار هذاك شي يعمل؟ يخرج طاقة كبيرة برشا. دونك معناتها نواة اليورانيوم يو 235 ماهيش مستقرة انستابل. دونك تحب تمشي الايتا بلو ستابل. دونك ليتا بلو ستابل نتاعو شنو؟ il suffit نعمل بومباردمون دو نوترون شي يعمل؟ تصير عملية انشطار باش يعطيني نواة زيركونيوم ونواة تيلور. مع هذا باش يخرج طاقة كبيرة برشا. معناتها بريمون اون انرجي انورم. دونك هذا انرجي انورم. هذا اللي يستعملوا فيه في المحطات نتاع اليورانيوم الكبار. فوالا. دونك لهنا نحب نحكي على الانرجي هذه. راهو قد ما نقولوا انرجي انورم تاع اليو 235 ما تتخيلهاش. خفيت باش نقول لك كيلوغرام باش نعطي دي فالور ومن بعد باش نعمل دي زيكزامبل باش الناس تفهم مليح. كان ناخذ 1 كيلوغرام دورانيوم يو 235 ينتج طاقة تساوي طاقة 1600 طرناطة من المحروقات. 1600 طرناطة والا 2400 طرناطة من الكربون من الفحم. كيلو يورانيوم. والكيلو هذا معناتها نكونسوميه ويمشي على روحه، يلزم نجيبوا كيلو اخر من بعد ولا هو بيدو نجم نعدو نستعملوه؟ لا نحكي على الطاقة نتاعو. يقول لي ما نفهمكش كيلو 1600 نمشي اكثر. خذيت اكزامبل بسيط برشا. كان ناخذ كيلو من ليسانس. ليسانس تاع اللي نستعمل فيه البنزين. الكيلو فيه 1.3 لتر. باهي ال 1.3 لتر تمشيني تقريب 19 كيلومتر. تقريب كهرباء 4 شوفو تمشيني 19 كيلومتر. معايا ولا لا؟ معاك. كيلو يورانيوم ينجم يحرك لي نفس الكهرباء باش تدور محيط الكرة الأرضية 756 مرة. فرق يعني شاسع وما عنده حتى علاقة معناها. تصور انت نمشي معك ناخذ مثال اخر. كان ناخذ ذرة اليورانيوم. طب باش نحكي على الذرة اليو 235 نعمل لها انشطار بار بومباردمون معناتها فيسيون بار بومباردمون دو نوترون. حبيت نقول للساده المستمعين رانا نفدلكوا كان الامريكان يسمعوا فينا ولا حاجه ما يجيوش يهزونا. رانا ما عندهم يعملون احنا نحكيوا علميا رانا. كان تاخذ انت الذره نتاع اليورانيوم اليو 235 باهي باش تعمل لها انشطار دونك باش تخرج الطاقه. الطاقه هذيك تنجم تهز حبه شنو القمح. حبه القمح. قول قايش مدخل هذا في هذا. راهو حبه القمح توزن الكتله نتاعها 64 ميلي جرام. 64 ميلي جرام. الكتله نتاع حبه القمح 148 مليار مره اكبر من كتله ذره اليورانيوم. وتولي تنجم تهز. معناتها بالضبط اليو 235 عباره خذيت نمله وهذا برج خليفه مثال. سي نورم. والا خذيت مغارفه صغيره وهذا جبل. معناتها هذا ايش حبيت نوري اللي راهو اليورانيوم هي عباره حاجه صغيره برشا
قادرة باش تهز شنو حاجات أكبر منها مليار المرات. كل قايل باهي هذا فهمناه. أي شو يعمل العالم اليوم باش يخلط له الطاقة هذه؟ خاطر فما برشا طاقات اليوم. الدولة العظمى اللي عندها الانرجي اليوم، الدولة العظمى هي اللي عندها أكثر انرجي. دونك شاو شنو لي تخصيب اليورانيوم. اش معناتها تخصيب اليورانيوم؟ مقبل اش قلنا راهو نسبة اليورانيوم 235 0.7%. دونك نسبة ضئيلة برشا. دونك شنو باش يعمل؟ كلمة تخصيب اليورانيوم هي باش نكبر نسبة اليورانيوم. معناتها أنا خبيت كمية، خبيت مثال طرناطة فيها مثال نسبة ضئيلة من اليو 235، يلزمني نعمل فلتراسيون باش نكبر النسبة نتاع اليو 235. دونك فما نوعين، فما زوج طرق، فما طريقة لا سنتريفيغاسيون وفما طريقة لا ديفيزيون غازوز. الزوز هذوما طرق يعطيوني تتعاود 4000 5000 مرة بصفة مسترسلة باش نكبر نسبة اليو 235، باش هكايا نوصل عندي نسبة وتختلف النسبة هذه للحاجات اللي باش نخدموها. دونك بالنسبة للنسب تختلف، مثال من 3 ل 5%، معناتها من 0.7 وصلنا ل 3-5%. هذاك نجم نعملوها لتوليد المحركات النووية. داكوردو كان نخلط ما بين 20 و 50% نجم نستعملها لتشغيل محركات النيوترونات اللي يستعملوها فيش في حاملة الطائرات. معناتها حاملة الطائرات اللي موجودين في البحورات كلهم يمشيوا في المحيطات يمشيوا باليورانيوم. لكن كي نخلط الأكثر من 80% في نسبة التخصيب، وقتها فين نستعملوا فيه اليورانيوم سنترال نوكليير، نستعملوه كسلاح نووي في غايات حربية. معناتها ما بين 80 و 90% تولي. وهذه المشاكل الكبيرة اللي صايرة بين دول، ما غير ما ندخلوا في السياسة. دونك هذه فما ناس تحسب وتشوف النسب بتاع الدول اللي خلطت لها في تخصيب اليورانيوم بالنسبة للحد الأقصى المسموح به دوليا. هو قديش؟ هو 20%. يجبكش تتجاوز 20%، سينو باش تدخل في مشاكل مع الدول العظمى. ما يحبوكش تفوت، ما عادش خاطر كي باش تفوت ل 20% واضح وين ماشي. احنا علاش في تونس تو ما عندناش حاجه كيما هيك؟ والله السؤالات هابو انا نحكي علميا، فهمتني؟ دونك نحكيو احنا هوني علميا شنو هو اليورانيوم، شنو هو الفرق بين النظائر نتاعو، شكون اليورانيوم اللي يعطي الطاقه ويوصل لنا الطاقه، علاش ما عندناش. فما عندنا سنتر في تونس العاصمه نتاع يخدموا على اليورانيوم وعلى ذرات المشعة نوويا. هذا ايش نجم نقول لك. باهي ما زلت حاجه اخرى تقول على اليورانيوم رياض؟ والله هذا هو غروسو مودو، هذا هو. حبيت جوست سيونس جاي باش نحكيو على اشعاع نووي بصفه عامه، مانيش نحكيو على اليورانيوم. اش معناتها اشعاع نووي، شنو هما الاشعاعات اللي نجموا نعرفوهم. دونك هذا ان شاء الله الجمعه الجايه ولا اللي بعدها نشوفوها ان شاء الله. ميرسي بوكو رياض على التوضيحات هذه الكل. ان شاء الله الناس الكل فهمت معناها يورانيوم وعلاش الدول العظمى تحب تفك. واحنا مش نسمعوا تويكا تو سويت ان نوفو سون دو دابا ديب فيت ماني، هذه لور فيرسيون دو تيتر 7 Nation Army and we will be back.